قدموني اللي قدام. مو هيج. استاذ شلون حجرك؟ شوية ارجع. اي هسه كافي. شوف ابن مسلم، احنا اختاريناك من بين 36 مليون عراقي. نعم. وشوف حجم الامكانية اللي عندك يا ابني. انت اثبتت للعالم ما مدى خطورتك. انت اثبتت للعالم مو بس عين الحاسود لا يسود، لا بيها الف عود. لك بال 2010 شو مسوي انت يا ابني؟ شو مسوي؟ شو مسوي؟ ما تدري شو مسوي. لك ابني انت قتلت الولد، يعني تعاركت انت وصديقك على مود عبريه يا ابني. ضربته بعين انقلب هو وعبريته من فوق الجسر. يعني شو اسوي يا سيد؟ هي الكيه مال تعاوي وحدها تنقلب، وانا شو عليك؟ لك بيته براس مسلم. لك ابني لا تخبرني، يعني ما انقلبت الا بهذا اليوم. سيدي لكني انت ثروة قومية، واحنا محتاجينك المهمة وطنية، نريدك تخدم بيها البلد. البلد؟ سيدي انت ما تعرف العراق هذا شنو بالنسبة لي. العراق هذا كله ابو الخير. ارجوك ارجوك ابو سيدك ابني، عوف العراق بحاله، البي مكفيه، ترجاك يا ابني. حاضر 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 سيد، انا بخدمتك، انا جاي هنا، انت اي شيء تريده مني انا اسوي لك اياه، انا خادمك. لك ابني والمعلومات اللي وصلتني تبين انت مو بس هيك، اللهم احفظنا، تحسد حتى بالخيال. انت قلتها سيدي، يعني هسه بعد علي من هسه مغمض عيوني وفاراي الدنيا واللفه كلها، يعني هسه انا ممكن اعرف ان هسه قبالك النص وجاي تحفظ منه. لك ابني يا نص. فهسه ليش هسه الفر والدوران يا سيدي؟ لك ابني، ابني افتح عينك، افتح. بعد علينا غاطين عينك. لك لا تبوع علي ابني، اترجاك. حاضر. بوع على يسارك، بوع على يسارك. حاضر سيدي. جاي اشوف ابني. جاي اشوف سيدي شاشة من الاسعار الطاقة كلش. لك ابني ابني لك شنو هاي سويت؟ شنو سيدي؟ ما سويت شيء. لك ابني هذا جهاز سعره 2 دولار. سيدي هي حاجتكم تعبانة، انا شعلة. لك يا تعبانة، هذا ياباني بها ضمان 10 سنوات. شو اسوي لها سيدي؟ حاجتكم تعبانة. لك ابني هسه الشاشة عوفها فدوه. ابني احنا محتاجينك مهمة وطنية. انا خادمك سيدي، انا اريد اتوب عن هاي كل سوالفي سيدي، انا من ايدك هاي لايدك هاي، شو تريد تسوي بيها سوي. عافية، احنا نريد من يمك تروح لاسرائيل وتوقف ببار دائرة الموساد، تروح بطيارة بقطار باربع جيرة بذبانة ببايسكل، المهم توقف قبالهم وتروح بهاي العين الحلوة فد لمحة تخدم بيها الوطن. عجبتني الفكرة هاي سيدي. إيه؟ شنو هالعقل هذا؟ بس ليش هالفار واللف والدوران وطيران وجواز سفر؟ أنا ممكن أسوي لك هالقصة هاي كلها وأنا قاعد هنا. لكن شلون اسوي؟ لا تخبرني. أنا أسوي لك إياها وأعمل موقع هذا ولا يحتاج لك أي شيء. لك ابني عجبتني، شلون؟ إسرائيل. إسرائيل. شوي يا سيدي واحد جوا حقد على هاي البلد راح أطلع بيها كلها. الموساد. موساد. اسرائيل هاي من الدول الطاقة كلش. نعم سيدي، نعم سيدي. الاردن سيدي؟ نعم سيدي، نعم سيدي. لكن ابني سويت؟ سويت سيدي كل شيء ما سويت، انت قلت لي احسد اسرائيل. يعني الاردن شو عليه؟ لكن هاي الحدود. سيدي انا ايش بدري انه انا جوجل، انا شنو انا يا سيدي؟ انا قلت لك انت اسرائيل، انا حسدت اسرائيل وما ايش الخريطة، انا ما اعرف. لك راح يموتني، لك راح يموتني. سيدي صار 46 ساعة ما نايمين. 46 ساعة ما نايمين، ولكم شنو هالعقول هاي؟ لك ايش سويت؟ الله لا يوفقك. سيدي سويت فوق ما نايمت لك الجهال. لك شنو هذا بدل الصبح؟ لك على اسرائيل هذول. سيدي فوق ما جاي اقدم لك خدمة سيدي. لك شوف، لك انا ما محتاجك، راح اشتغل وحدي واحارب وحدي. قدها وقدود سيدي. لك اخ، لك ايش سويت؟ لك الله يوفقك، لك ايش سويت؟ ايش بيهم ذولا؟ ولك شنو هذا القلوب؟ تقول شمس مو قلوب. يا ستار شنو؟